شتي ملي تكوني مصاحبه مع شي واحد، غادا ضايعة معاه، خارجين كتعارفي انت وياه قبل ما يجي فاميلتو يتعارفوا معاك، اولا خاصك تعرفي تطلقي ودنيك وتعرفي تطرحي الاسئلة الصحيحه. شتي غير كان من النوع اللي كيهضر مع مو بزاف، بعدا au moins tu dois être avertie، تعرفي اش كيتسناك. المشكل اللي كيوقع لكم ما كتكونيش عارفه علاقته في العائلة ديالو كيفاش دايره، la fonction ديالو في العائلة كيفاش دايره، كيبيعك العجل ولا انت ما كتحليش عينيك في la position ديالو في العائله، كتبدا كتجوجي به، d'accord؟ اولا ملي كتكوني غير كتعرفي معاه، خاصك تطلقي ليه ودنك، تعرفي ما علاقته مع الوالدة ديالو وخواتاتو au sein de la famille، شكون هو، واش c'est un mâle alpha، هو الكلام، هو الراجل، كيسمعوا الكلام وداك الشيء، عنده واحد القيمة في وسط la famille ديالو، ولا من النوع اللي كيعيط لمو بزاف، يعني ما كيقدرش ياخذ des décisions الا هي ما validاتش ليه، واش عنده مسؤولية ديال خوتو، هو اللي كيصرف عليهم، واش عنده خواتات بزاف، واش باه في طرب الحبس، مو patronne، فين كابرين، مو منين جايه، باه منين جاي. ملي تكونوا في التعارف خاصك تعرفي ت localiser تشكون في الخوت. ملي كانوا كيقولوا العربي كيقول لك شكون انت في الخوت، منين جاي، شكون داك، فين كابر، كيفاش كابر، فين كيفاش كابر، شكون امك، شكون باك. خاصك تعرفي اش كيقولوا la cartographie ديالو هذا، باش تعرفي راسك اش كدير اولا وقبل كل شيء. Alors ما كديروش هادشي، ما كتمشيش كتبحثي شكون هو وسط العائله، OK؟ كتنوضي كتجي دير التعارف، كيبان، شوفي في التعارف كتبان لك مو patronne ولا من النوع اللي ساكته كضرب من التحت، ولا من النوع اللي ما عندها حتى شي قيمة في العائله. في التعارف كيبان لك فداكشي اللي كيجيبو في يديهم، في الجلسة ديال مو، شكون اللي كيهضر، واش باه اللي كيهضر، واش مو اللي كتهضر، ولا شي خالته patronne هي اللي جايبينها كتهضر. في التعارف هادشي علاش الناس كيديروا التعارف، كيقلقوا العائلات بعضياتهم. شتي شحال من وحده كيجيو الناس يديروا التعارف، باك ولا مك كتقول لك بنيتات الناس ما خاصيناش، نتوما ما كتفهموش، ولكن الناس اللي والديك عندهم تجربه في الحياة كتقول لك بنيتات العائلة ما عجبونيش. Normalement ملي باك وامك تقول لك العائلة ما عجبونيش، خاصك تسمعي الهضرة وتجمعي وتطوي. اسمح لي اخويا، ما هادشي ما غيصدقش، ما نعطيش تفسيرات علاش وكيفاش، ما بغيتش، حيت داكشي اللي تابعك من مورا ال diagnostic اللي دار باك وامك او الاحساس اللي جاك ملي شفتي فاميلتو، داك ال diagnostic راه هو الحقيقة ديال مع من غتعيشي واش تابعك. ملي كيجيو يديروا التعارف كتبان لك لهم كاع وفيها البلابلا، فيها الدوي، وبدا تقول لك لا لا شوفي ولدي وهذاك، زعما كتبغي تقادو قدامك. خاصهم غير يساليو. من الاحسن الا جابوا شي cadeau ديال الذهب عطية لهم، قول لهم دير رديها خالتي الله يخليك، ما باش ليا هادشي غيصدق.